البنات السلام عليكم. كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ نتمنىكم تكونوا على خير وبخير ان شاء الله يا ربي. نلقاكم الفيديو ديال اليوم بصحه جيده. وسمحوا لي غبرت عليكم. مبروك عليكم رمضان، الله يدخل علينا وعليكم بالصحه والسلامه ان شاء الله، باش ما كتمناو الله يبلغ علينا وليكم ان شاء الله يا ربي هذا رمضان بالصحه والسلامه وان شاء الله يا ربي كل وحده يحقق لها ربي امنياتها ان شاء الله. ايوا هذا هو القصه ديال اليوم ان شاء الله. غادي تكون ديال واحد البنت سميتها خلود. كتعاود قالت لك انا كاينه عند والديا وجوج خواتاتي وربعه الاولاد، حنا 7 عند والدينا. قالت لك عايشين بخير وعلى خير، ما ناقصنا حتى شي خير الحمد لله. قال لي انا هي الاخرى في خوتي، انا هي اخر العنقود. ما ولدونيش والديا حتى كبروا خوتي كاملين. خويا الكبير راه عنده ديك الساعه مني ولدتني امي انا الاخرى. خويا الكبير عنده 34 عام والصغيره كاع في خواتاتي عندها 16 عام. الفرق شاسع ما بيني وبين خوتي كاملين. ما ولدتني امي حتى كبرات وكبر با الله يرحمه حيت توفى دابا. ايوا المهم في السنين ديال بصح اي حاجه بغيتها مني كنت صغيره ما خصنيش نغوت، ما خصنيش نبكي، ما خصنيش اي حاجه بغيتها كيحضروها ليا مع ما ولدونيش بكري. ايوا مفشيني ديال بصح بقيت هكاك مفشه ما بيناتهم ما بين خوتي. ما كاينش اللي يخسر ليا الهضره. با الله يرحمه حتى هو ديما مهزني، ديما كيراري بيا اي حاجه يجيبها ليا، يشري ليا الحوايج، يشري ليا الحلوى، يشري ليا، كيدير ليا خاطري بزاف اكثر من القياس. امي كذلك عزيزه عليها بزاف حتى واحد في خوتي ما يضربني، حتى واحد ما يغوت عليا، شي واحد يقول لي شي حاجه ما تخليش حتى شي واحد يتعدى عليا. ايوا صافي كبرت هكاك في الفشوش ما كاينش اللي يقدر يقول لي شي حاجه شي هضره ولا المهم اللي يضربني ولا. بقيت هكاك حتى كبرت شويه، درت ديك 6 سنين وتوفى با الله يرحمه. بحال لا علم الله بانه غادي يموت حيت كان راجل كبير ديك الساعه. صافي وتوفى الله يرحمه. بحال لا عاقب بقى مسكين يفشش فيا وما خلى ما دار معايا، واخا كان كبير في العمر سبحان الله العظيم كان داير ليا الخطر بزاف. صافي مني توفى ما بقى ليا غير مامتي الحبيبه ديالي، مفشاني حتى هي كتار من القياس وما خلات ما دارت ليا مع خلى لي هاني تبا الله يرحمه. هكا التقاعد كتشد الفلوس وخوتي كاملين خدامين مزيان وخواتاتي البنات تزوجوا. مني كبرت انا هكاك صافي خواتاتي تزوجوا وخوتي كاملين تزوجوا. بقيت انا وامي بوحدنا في الدار. ايوا ما كتخلي مسكينه ما دير ليا اي حاجه بغيتها، لا في الحوايج لا في الماكله لا هكا في اللباس. فين ما مشات تديني معاها. المهم مفشاني لواحد الدرجه ما تخيلوهاش البنات. بقيت معاها هكاك حتى وبقيت كنقرا. ما قلتش لكم راه كنت كنقرا وماشي زعما شي قرايه زعما كنقرا مزيان، ولكن المهم الا داروا لي كاع المراجعه كنقرا هكا بالسوايع كنجيب 12 ديك 13. صافي حتى كبرت شويه ودرت الباك وجبتو حتى هو بالنقطه ديال 14 وطلعت الحمد لله. مشيت لافاك بقيت تنقرا حتى سميتو حتى درت عامين. واحد في خوتي قال لي علاش ما ديريش الدكتوراه، علاش ما تبعيش دابا الحمد لله راكي وليتي كتنجحي وكتجيبي النقاط ديري الدكتوراه. ايوا صافي بقيت كنقرا ودرتها فعلا وبقيت ديك 4 سنين كامله قريتها. بقات لي غير 4 شهور باش نكمل باش نشد الاجازه ديالي والوالده مسكينه مرضات واحد المرضى خايبه وداوها خوتي للسبيطار يتسراو بها من هذا السبيطار لهذا. صافي قال لها الطبيب واحد الطبيب هكا اختصاصي قال لهم راه غادي زعما قال لهم ما بينه وبين خوتي قال لهم راه غادي توفى. صافي العمر ديالها راه تقاضى. ايوا ما قالها حتى شي واحد، قالها لخوتي كاملين غير انا اللي صغيره ما قالهاش ليا. وجمعهم ديك الليله في الدار قال لهم اجيو وقلت لهم علاش تجمعتوا علاش جيتوا لهنايا زعما كلكم جايين ما كاين لا عطله لا والو. قال لي اخويا راه غير بغينا نشطوا شويه ونجلسوا هكا نتجمعوا اليوم مع الوالده وصافي. وانا ما عرفتش شنو كاين ما ديت ما جبت ما عرفتش زعما بان الوالده غادي توفى.
بقينا سهرانين معاها شويه مسكينه تا ديك 3 د الليل. قالت لك كتعيط ليا وقالت لك راه بغيت شي حاجه تكون حلوه. نقزات واحد اختي قالت لك لا ما تعطيوهاش راه فيها السكر، ما تعطيوهاش شي حاجه حلوه. وداك خويا الكبير اللي داها للسبيطار قال لي عطيوها داكشي اللي بغات معاه، هو عارف شنو كاين. صافي مسكينه عارفه زعما غادي تموت، قال لها صافي غير عطيوها داكشي اللي بغات، عطيوها ليها. ومشيت انا جبت لها داكشي اللي بغات، كلاتو مسكينه. صافي واحد شويه وهي تشهق، صافي مشات عند الله. ايوا شفت خويا تيبكي وخواتاتي حتى هما شويه كيغوتوا وتيبكيو، تنقول هادو مالهم علاش تيبكيو بحال هكا. ونقول لي خويا صافي راه امي راه الله يرحمها مشات عند الله. ما تصوروش انايا بحال بكيت بقى فيا الحال، بكي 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 يا ما تبكي، بكي يا ما تبكي، حتى قنعت. صافي تداني النعاس، داني النعاس لغد لي عاوتاني فقت الدار عامره مطرطقه ببنادم. ايوا صافي ما بغيتش نتيق بان مامتي ماتت، تخشيت غير في داك البيت، بقيت تنبكي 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 تنبكي. عيا خويا ما يصبر فيا، راه حنا الحمد لله كاينين. ونسيت قبل ما تموت مسكينه قالت لهم الحاجه اللي نوصيكم عليها هي خلود، الله يرضي عليكم وليداتي، الخير اللي غديروا فيا ديروه في اختكم الصغيره، راه ما عندها غير نتوما من بعد الله سبحانه وتعالى. دابا الا جاب الله طرات ليا شي حاجه تهلاو في اختكم، مع العلم ان كل شيء مجوج من غيري انا بوحدي اللي خلاتني. صافي قالوا ليها غير كوني هانيه مامتي. صافي مسكينه مني ماتت هكاك. بقينا شي داخل شي خارج حتى داز ديك 15 يوم. خوتي مساكن ما خلاوهم يداوروا معايا، كيصبروا فيا ويعاودوا. صافي ملي صارت ديك 15 يوم صافي هزوني، مشيت عندهم للدار. قال لي خويا الكبير يلاه تمشي عندي للدار تبدلي الجو شويه وتحيدي من هنا راه غتقنطي وغادي تفكري موي، يلا تمشي عندنا. ومشيت فعلا، هزيت صاكي ومشيت لعندهم. جلست واحد السيمانه هكا 15 يوم. صافي شفت مراتو راه تقلبات، ما بقاش عاجبها الحال وكتمعني عليا وكتنفرني. واخا خويا صراحه ما عمرو بين ليا بانه راه ما باغينيش ولا ديما مدور معايا ديما. صافي مشيت عاوتاني قلت لها خويا غنمشي عند خويا الاخر مع هكا. الحمد لله راه كاينين خوتي 4 وخواتاتي 3 كما قلت لكم، 2 وانا الثالثه. مشيت عند خويا الاخر تا هو جلس عنده سيمانه، حتى شفت مراتو حتى هو راه ما عجبهاش الحال. مشيت عاوتاني عند خويا الاخر هكاك، كنت نوب عليهم. ايوا شويه خواتاتي ما كنتعطلش عندهم، تنمشي غير شويه هكا 4 ايام، ما كنبغيش نبسل ونمشي عاوتاني عند الاخرى تيعياو مساكن ما يرغبوا فيا. غير جلسي معنا راه حنا خواتاتك، راه هذا والو ما كنبغيش. انت نرجع عاوتاني عند الاول نجلس عنده سيمانه حتى كنشوف مراتو صافي راه هكا كتمعني وتهضر. كنوض عاوتاني نمشي عند الاخر تطلع عليا الدم. صافي وانا قلت لهم راه غنرجع للدار. صراحه ما خلاو مساكن ما داروا معايا، ما عمرهم خسروا ليا الهضره وديما مدورين معايا. صافي مشيت جلست في الدار، واخا ما قديتش صراحه نجلس فيها كنتفكر الوالده. صافي كنبقى نبكي نبكي نبكي. والقرايه ما قديتش نكمل. عيا خويا معايا عافاك اختي ما تضيعيش 4 سنين كلها، وهذا خصك ضروري تبركي على راسك وتجتهدي باش تكملي هاد الشويه اللي بقى لك. راه الدكتوره ما سهلاش وهذا. صافي بقى معايا وبقيت كنفكر حتى عييت وكنصلي ونطلب ربي يقويني. واخا صراحه ملي كانت الوالده حيه ما كنتش كنصلي مزيان، عيات ما تنبهني، عيات كنصلي ونخليها، كنصلي شويه ونخليها شويه تا توفات مسكينه. عاد عرفت بحق الصلاه وبديت كنصلي ونطلب ربي يعاونني باش نقدر نرجع للقرايه. وفعلا رجعت وكملت ديك 4 شهور الحمد لله جبتها وخديت الاجازه ديالي. وبقيت كندفع زعما باش نخدم، ندفع هنا والو. وتقولوا يا خواتاتي واش بغى شي حد عيط ليا؟ والو، لا الزواج لا الخدمه والو. تقول بحال شي حاجه الله يستر حابسه داكشي. وبقيت هكاك واحد شويه. عاوتاني جا عندي خويا تيقول لي يلاه اختي عندنا حشومه ما تجلسي هكا وحنا كاينين، تجلسي بوحدك في الدار. تنقول له لا غير خليني عافاك. تقول لك واش شي واحد خسر لك الهضره؟ واش مراتي واش الدراري؟ صراحه خوتي كلهم عمر شي واحد فيهم ما خسر معايا الهضره والو. لا ما تنبغيش نقول له لا عيالاتكم الله يعمر الهضر. ما عمر شي وحده قالت لي حتى شي حاجه، غير انا بغيت نرتاح هنايا ونجلس وصافي.
بلا ما نبرزتكمش. ولكن هو ما كيبغيش، يقول لي زيدي للدار. ديك الساعه قلت ليه لا غير خليني عافاك، حتى الا سهل عليا الله بشي خدمه ولا. المهم بقيت مده ما كاين لا خدمه لا والو، دفعت كاع الجميع لهذا. وشويه عيطت لي واحد الشركه مشيت خدمت عندهم، ماشي زعما على حساب قرايتي، ولكن خدمت عندهم خدمه عاديه وصافي، شركه هكا ديال التعليم. غير كنخدم عندهم هكا الميناج وصافي. بقيت صبرت، قلت اللهم نهز راسي وصافي. بقيت خدمت معاهم واحد العامين شويه. ما عرفت شكون اللي طيح عليا، شي باطل وجراو عليا. قلت له سبحان الله العظيم، حتى هاد الخدمه اللي ماشي حتى الوظيفه ديالي وما قبلونيش، ما قبلتنيش حتى هاد الخدمه. صافي ورجعت تاني للدار، وبقيت عاوتاني واحد المده. عيطت لي واحد صاحبتي في واحد المدينه بعيده على مدينتنا، قالت لي واش باقي ما خدمتي، ما درتي حتى حاجه. قلت لها باقا كما انا كنت قرات معايا في الكليه. ايوا قالت لي الا بغيتي تخدمي في واحد الشركه راه كاينه، راه طالبين البنات هاجي. ملي قلتها لخوتي قالوا لي ماشي مشكل سيري، ولكن واحد الجوج ما بغاوش. قالوا لي الا مشيتي ما حنا خوتك ما انت ختنا، صافي جلسي للارض تيسهل عليك الله في شي خدمه هنايا حدانا، ولا تزوجي. هادشي اللي كاين. ايوا صافي ما عندي ما ندير، وجلست صافي. بقيت هكاك حتى جا رمضان، يدخل علينا وعليكم بالصحه والسلامه يا ربي. جا رمضان داك العام وجلست، وقالوا لي خوتي والله ما تمشي للدار بوحدك، تجلسي معنا تدوزي معنا رمضان. وصافي باركت على قلبي وجلست. واخا عيالتهم ما كيعجبهم الحال، ولكن تجمعوا صراحه. مره كنكونوا عند هذا، مره عند هذا، صافي ماشي ما حسيتش كاع بداك الضغط وداك سميتو ديال العيالات. صافي كنعاونهم في الكوزينه ونعاون نشقى واخا ما كنخملش معاهم صراحه، ولكن كنغسل الماعن ونشقى ونغسل هكا، ندير معاهم الشغل في العشيه ديال الفطور. ما كنخلي ما ندير من غير داك التخمل اللي ما كنخملش. ايوا صافي وجلست معاهم هكاك. مشات ايام وجات ايام حتى وصلت ديك 10 ايام الاخرى وانا نتحزم. قلت بلاتي نطلب ربي في هاد 10 ايام هادي. ديما كنهز حوايجي ونلبسهم ديال الصلاه ونشد واحد لقنت في واحد البيت ونبقى نصلي ونطلب ربي يا ربي تسهل عليا، يا ربي تجيب لي شي ولد الناس اللي يكون موظف يكون خدام مزيان، وجيب لي شي وظيفه انا على حساب قرايتي يا ربي يا ربي. ديما هكا ديك 10 ايام كامله الاخر ديال رمضان وانا كنطلب تنقول يا ربي وتجيب لي شي دار نسكن فيها تكون ديال راجلي، ويكون فيها 3 البيوت بحال شي حمقى هكا. كنقول دائما ديك 10 ايام ما كنعشى البنات. اللي بغات تطلب شي حاجه لربي عز وجل، ها الفرصه جات البنات، ها رمضان جاي ان شاء الله تحزم وتطلب سيدي ربي. راه اي حاجه بغيتيها ربي كيعطيها لك وتيوفقنا اللي فيها الخير. صافي بقيت هكاك حتى فات رمضان وانا على داك الحال. مني صار رمضان الحمد لله عيدنا وكل شيء. فات واحد الشهر على رمضان وعيطت لي واحد الشركه خاصه هكا اللي كنت دفعت ليها، وقالوا لي تجي دوزي معنا ستاج، راه تقبل الدوسي ديالكم. مشيت لعندهم وقالوا لي راه غادي دوزي واحد ستاج هكا 3 شهور ونشوفوا. عرفتوا البنات فرحت واحد الفرحه ما نعاود لكمش. قلت الحمد لله واخيرا جاتني شي حاجه ديال على حساب قرايتي. صافي وجلست معاهم وقلتها لخوتي ومشيت جمعت وراقي وجمعت داكشي وقبلوني وجلست كندوز ستاج حتى كملت ديك 3 شهور. صافي قالوا لي الحمد لله راكي تقبلتي، وواحد المنضه اللي كنت كنتمناها في حياتي كامله سبحان الله العظيم. حمد الله وشكرته. بقيت خدامه خدمت معاهم عام. وهو يجي داك المدير اللي استقبلني في الاول كاع، اللي من النهار الاول من جيت قال لي واش تقبلي بيا نتزوج بيك، راه شحال هادي وانا راه كنراقبك ونسول عليك، راه لقيتك بنت الناس وبنت الاصل، واش تبغيني للزواج. قلت ليه صافي سكت صراحه الله حشمت ما عرفت ما نقول ليه. تصدمت في عقلي فرحت ما تنقول سبحان الله العظيم داكشي كاع اللي دعيت به ربي حقو ليا. قال لي راه ما تلقاي معايا غير الخير، زعما انا ولد الناس ووالديا حتى هما راه قلتها ليهم الا قبلتي راه غادي نجيبهم وهذا غير تقولي لي انت ونمشي نهضر مع خوتك. قلت ليه بلاتي انا نرد عليك ومشيت. بقيت تنفكر قلت يا ربي حمدك وشكرتك، هذا اللي بغيت وطلبته لربي وموظف بدارو بكل شيء. وسبحان الله ديك الدار فيها 3 البيوت كما قلت. ديك الساعه نقزت هكا في عقلي قلت شوف كنت طلبت غير شي فيلا وطلبت شي سبحان الله العظيم.
وفعلا الغد اللي رديت عليه قلت له صافي راني موافقه هضر مع خوتي، ومشى عندهم وجاب والديه وخطبوني، والحمد لله تم الزواج على خير وبخير. ومشيت لداري وفعلا عشت معاه بخير وعلى خير كما كنت كنتمنى يا البنات. واحد السيد ما نعاود لكمش، راه حنين، راه الظرافه ديال بصح. سبحان الله العظيم كنت تنقول يا ربي تجيب لي شي ولد الناس يكون قدي في الاعمار، زعما يفوتنا غير بشويه ويكون حنين فيا. راه دوزت العذاب مع عيالات خوتي ووالديا ما كاينينش، والحمد لله. غير اللي بغى شي حاجه يطلب ربي راه ما غيخيبوش. البنات راه صراحه الله ما كيخلي ما يدير معايا مسكين، اي حاجه طلبتها ما يقولش لي لا ما مخصني من حتى شي حاجه. الحمد لله حتى انا خدامه، ولكن هو اللي كيصرف، هو اللي كيجيب لي اي حاجه بغيتها. وحمدك يا رب وشكرتك وعشت بخير وعلى خير. ودوك عيالات خوتي اللي كانوا تيقولوا لي انت بايره، انت ما باغاش تزوجي، ما باغا تخدمي، ما قريتي حتى عييتي، ما خدمتي، ما درتي حتى حاجه، جالسين كيتنزعوا عليا. الحمد لله ولاو كيشوفوا فين عايشه وراجلي كيفاش داير وباقي صغير وزوين، ولاو تيقولوا لي انت اللي تزوجتي وربي سهل عليك. وهذا قلت لهم حتى لدابا الحمد لله والشكر لك يا ربي. اللي بغى يطلب ربي عز وجل، راه هو اللي غادي يلقى ليه الحل بلا ما نستعانوا بحتى شي واحد من غير الله عز وجل. هادشي البنات راه الحمد لله ربي كبير، ربي كبير، لا تقنطوا من رحمه الله. اللي بغى يطلب شي حاجه طلبها ربي سبحانه وتعالى. الحمد لله رمضان جاي، طلبوا ربي اللي بغى شي حاجه يحققها ليه ان شاء الله. كانت هذه قصه اليوم، كنتمنى انها نتمنى الاعجاب ديالكم، وما تبخلوش عليا يا البنات باللايك والجيم. واللي باقي ما مشتركاش في القناه تشترك باش هكا اي قصه حطيتها تكون هي الاولى تستمع ليها وتستافدوا ان شاء الله. وكنتمنىكم تاخذوا العبره وتستافدوا وشاركوها مع الاصدقاء والاحباب ان شاء الله باش كل شيء يستافد. وجزاكم الله عني كل خير. استودعكم الله الذي لا تضيع ودائعه. الى قصه اخرى ان شاء الله. السلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته.